بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعترته بعدد كل مال ملة. اللهم صل على سيدنا محمد وعترته بعدد كل مال ملة. اللهم صل على سيدنا محمد وعترته بعدد كل مال ملة. اللهم صل على سيدنا محمد وعترته بعدد كل مال ملة. اللهم صل على سيدنا محمد وعترته بعدد كل مال ملة. اللهم صل على سيدنا محمد وعترته بعدد كل مال ملة. اللهم صل على سيدنا محمد وعترته بعدد كل مال ملة. اللهم صل على سيدنا محمد وعترته بعدد كل مال ملة. اللهم صل على سيدنا محمد وعترته بعدد كل مال ملة. اللهم صل على سيدنا محمد وعترته بعدد كل مال ملة. اللهم صل على سيدنا محمد وعترته بعدد كل مال ملة. اللهم صل على سيدنا محمد وعترته بعدد كل مال ملة. اللهم صل على سيدنا محمد وعترته بعدد كل مال ملة. اللهم صل على سيدنا محمد وعترته بعدد كل مال ملة. اللهم صل على سيدنا محمد وعترته بعدد كل مال ملة. اللهم صل على سيدنا محمد وعترته بعدد كل مال ملة. اللهم
صل على سيدنا محمد وعطرته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وعطرته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وعطرته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وعطرته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وعطرته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات وعلى المسلمين والمسلمات. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات وعلى المسلمين والمسلمات. اللهم صل على سيدنا محمد وعطرته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وعطرته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وعطرته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وعطرته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وعطرته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وعطرته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وعطرته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وعطرته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وعطرته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وعطرته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد وعطرته بعدد